السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو السابع من درس limite et continuité، وين باش نخدمو l'exercice 3 من ال série متاعنا، وين باش نتعرفو على l'encadrement ومن نعملو اكثر pratique. باهي، نبداو نقراو. Soit f la fonction définie sur R par ال f de x متاعنا fonction مقسومة على deux parties، ال partie ال négative وال partie ال positive. باهي، لهنا عطانا x carré plus 4 racine متاعها plus x si x négatif. باهي، الطريقة اللي نحبذها يعني وننصحكم تخدموا بها باش ما تغلطوش حتى في دفواراتكم ولا حاجة، نجيو نعملو droite ونحطو الرقم 0، هذا اللي ال repère متاعنا هو 0 هنا. باهي، ال partie négative متاعنا plus 4 plus اك ال x متاعنا. باهي، وال partie ال positive si x أكبر من 0 هي x sinus 1 sur x plus 2، لأن plus l'infini، لأن moins l'infini. باهي، يعني هذه ال partie positive وهذه ال partie négative نتاعنا. نبدأ، قالك calculer limite de f de x quand x tend vers moins l'infini. بلا هي اللي باش نخدمو بها، حسب رايك نخدمو بال fonction هذه اللي نحنا في ال moins l'infini. باهي، نكتبو premièrement هذا اللي عملته كل على ال brouillon تاعكم، limite x tend vers moins l'infini de f de x. باهي، ال fonction تاعنا هي limite de x tend vers moins l'infini de racine de x plus 4 plus x. باهي، نجيو نشوفو نفيريفيو est-ce que عندنا forme indéterminée ولا لا. هذه قداش تساوي؟ هذه تساوي moins l'infini au carré، تطلع لنا plus l'infini، وهذه moins l'infini. Plus l'infini نزيدوها 4 plus l'infini، racine تاع plus l'infini، plus l'infini نحيو منها moins l'infini، هذه طحنا في forme indéterminée. باهي، هذا يكون باش نوضحو بيه، نحيو، يعني طلعت عنا forme indéterminée. اش فهمنا نحنا وقت اللي يبدا عنا racine ويبدا عنا forme indéterminée؟ من الحاجات البديهية اللي لازم نخمو فيها انو نخدمو بال conjugué. باهي، نعملو كستر متاعنا، نعملو racine de x au carré plus 4 plus x. اللي ما تفرجش في الفيديوهات الاولانيين يمشي يتفرج، على خاطر فما برشا معلومات مهمين. نحطو ال signe contraire نتاع السيد هذا، plus 4 لنا plus لنا moins، كان جات لنا moins نعملو العكس plus، واللي زدناه نقسمو عليه. هذه طريقة ال conjugué، plus 4 moins x، وتفهمنا اللي نحنا عنا formule معينة نخدمو بها، اللي هي كيفاش تمثل ال formule نتاع a moins b fois a plus b هي a au carré moins b au carré. نكتبو ال limite نتاعنا x tend vers moins l'infini. ال a شكونو؟ ال a هو ال racine de x au carré plus هاك ال 4 نتاعنا moins ال b اللي هو ال x sur ال quantité اللي عندنا من لوطا، racine de x au carré plus 4 moins ال x نتاعنا. باهي، نسينا ال carré لهنا. باهي، متفاهمين اللي ال carré ينحي ال racine، donc باش ما نقعدوش نكتبو، ال carré ينحي ال racine، نحي deux. باهي، اش يبقى لنا لهنا؟ x carré و moins x carré، هادي وهادي يتنحى، donc باش ما نقعدوش نكتبو هاكا نفسخو طول. المهم نتوما فاهمين. باهي، لهنا عندنا moins l'infini au carré، لهنا تطيح plus l'infini، moins l'infini مقابلها moins l'infini، لهنا باش تطيح plus l'infini، ولنا قلنا يعني تطيح لنا 4 على plus l'infini الكل كي 4 على plus l'infini، réel على plus l'infini 0. فاهمين فيها هذه؟ Réel على l'infini راهي 0. باهي، كملنا السؤال numéro 1. جانا وطلب منا، قال لنا montrer que pour x positif، x positif وين؟ احنا لهنا. باهي، ايش حاجته؟ قال لي بين f de x ما بين x plus 2 و moins x plus 2. باهي، لهنا أنا باش نعطيكم formule، ال formule هذه ديما باش تستحقها وين يجيكم trigonométrie ويقول لكم اعملوا لي الفازة هذه تاع l'encadrement. باهي، أول حاجة لازم نكونوا عارفين اللي sinus أي حكاية محصورة ما بين moins un و un. باهي، وزادا ال cosinus تاع أي حكاية محصورة ما بين un و moins un. باهي، هذا اللي باش نستحقولو تو. أما هذو زادا خليهم عندكم، جايين من هذا، نجم نعطيكم égalité في valeur absolue. ال sinus نتاع ال sinus تاع أي حكاية de valeur absolue راهي أكبر من un، وزادا كيف كيف ال cosinus نتاع أي حكاية راهي أكبر من un. هذا ما كل كيف formule، إن شاء الله يرسخوا في بالكم وديما يبقاو في مخكم. باهي، يعني هي اللي باش نستحقها نحن توا في الفيديو، باش نستحقو. باهي، معنا x وعندنا نحن ال fonction تاعنا sinus، ال fonction تاعنا sinus، donc باش نستحقو هذه، يعني ال formule الأولانية باش نستحقها. باهي، خاطر لهنا عندنا sinus، نمشيو نعوضو a ونكتبو pour x أكبر من الصفر. x أكبر من الصفر، اش عندنا نحنا؟ القاعدة تاع أي حكاية، sinus أي حكاية، والحكاية لهنا اللي عندنا هي un sur x، هنا عندنا sinus un sur x راهي محصورة ما بين un moins un. كي نقول أي حكاية مثلا deux x، un sur x، un sur x carré، ديما كل les cas راهم محصورين ما بين moins un و un. باهي، نعملو علامة l'applique باش تعديو من سطر لسطر، هذا يتسمى encadrement ولا théorème de gendarme باش يكون على علم. باهي، اش ناقص ال fonction تاعنا؟ ناقصها fois ال x، لهنا نزيدو ال x، ما نتعداوش لل deux نزيدو deux، الا نزيدو ال x نكملو المضروب في ال sinus، sinus un sur x. باهي، كيما ضربنا لنا نضربو الجماعة هذا، منخليهمش بلاش، un في ال x تبقى x، ولنا moins un نضربها في ال x تولي moins x. باهي، بدات توضح كيما هكا، ناقصة ال plus deux، باش نزيدو ال plus deux منو، ال plus deux منو، ال plus deux منو. ال x sinus لك un sur x plus deux نتاعنا، هذه تولي x plus deux وهذه moins x plus deux. OK، presque نكون وصلنا. Conclusion، نعملو conclusion. باهي، لهنا f de x نحطها كيما هو حاطها، محصورة ما بين moins x plus deux وال x plus deux. هذا وقتاش؟ Pour x أكبر من الصفر، هذه ال condition تاعو. باهي، تعطيو السؤال b، تعطيو السؤال b. ال b قال لنا en déduire. باهي، باش تفهمو في حاجة، ريتوني قلنا en déduire راهو من السؤال اللي قبل، ونحن شحال من السؤال اللي قبل قالنا بينو هذه. باهي، شنو هي الحاجة اللي عندنا اللي قبل نحن؟ وقال لنا في ال zéro plus، ونحن وين في ال zéro plus؟ شنو ال fonction اللي نخدمو بها ال zéro plus؟ هي هذه اللي فيها ال sinus، donc نقعدو نخدمو بال zéro plus، يعني بال fonction اللي قبلها في السؤال اللي قبل باش نخدمو بيه. D'après لك deux a باش نحسبو ال limite de f de x vers zéro plus de f de x، ونحن شعنا عليها معلومة اللي هي محصورة ما بين ال x plus deux وال moins x plus deux، يعني كان نحسبو ال limite نتاعهم الزوز نلقاو ال fonction نتاعهم. باهي، limite de x tend vers zéro plus، لكن l'égalité juste appliquer ال limite على هذه وعلى هذه وعلى هذه تاع x plus deux، ونابليكيو ال limite على x tend vers zéro plus. Moins x plus 2. وراهو style تاع l'exercice هذا برشا يتعاود، يطلب منك تعمل l'encadrement وبعديك يقولك احسب لي limite، هاك باش تكونوا في بالكم. لهنا تطيح صفر، يعني limite تطلع لي deux، ولا نطيح صفر plus deux تطلع لي deux. على اليمين وعلى اليسار طلع deux، يعني limite x tend vers 0 plus deux f de x طلعت لي deux. سؤال سهيل. نتعداو للي بعدو، نتعداو ل trois. قالك est-ce que شو اسمه ال f continue en zéro ولا؟ باهي، انتي كي يقولك continue en zéro، عندك deux fonctions مقسومين، اول حاجه لازمك تخمم فيها، هذه مش تكتبها له طول، هذه الحاجه اللي لازمك توصل لها، اللي لازمك توصل له: limite de x vers 0 plus deux f de x هي نفسها limite de x tend vers 0 moins deux f de x هي نفسها f de 0. هذا باش يكون continue. كان ما لقيتش عكس الشيء هذا ماهيش continue وتقول، اما كان continue لازم توصل الحاجة هذه. باهي، نحنا اش عندنا؟ Limite عندنا الشطر الاولاني، عندنا هذه اللي déjà حاسبينها لقيناها égale à deux. باهي، ايش مازال؟ يعني مازال اللي على اليسار zéro moins، اللي هو باش نحسبها بال fonction تاع racine، ومازلت ال f de zéro. نبداو بطرف بطرف: limite de x tend vers x zéro moins تاع f de x. Zéro moins بين fonction باش نخدمها، قلنا zéro moins اللي على اليسار ال fonction هذي. باهي، ال zéro moins اللي هي limite de x vers zéro moins de racine de x au carré plus 4 plus x نتاعنا. نعوضو لنا بالصفر، نعوضو لنا بالصفر، racine de 4 égale deux. باهي، طمنا على ال zéro moins هذا، زادت لي هذي ال f de zéro. وين ناخذها l'image؟ وقت اللي تبدا عندنا égal، تبدا supérieur égal، يعني الصفر تاخذو لنا ما تاخذوش، اكبر من الصفر، العدد اللي اكبر من الصفر، مثلا لان واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، حتى باش نوصل l'infini. لهنا تاخذها و égal. نفس الشيء كان عطاها لنا مسكر، يعني moins l'infini zéro l'intervalle نتاعنا، يعني ياخذها. هاكي نقول لكم كيفاش يكتب لكم، بالك شي تنجمو تغلطوا فيها ولا حاجة. باهي، ال f de zéro، ال f de zéro شكون؟ يعني بال fonction الفوقانية هي نفسها، نعوضو طول zéro carré plus quatre plus x zéro نتاعنا racine de quatre égale deux. باهي، تحققت هذا الكل هكايا ولا تحقق؟ Donc توا تكتبوها له مش من الأول، يعني من الأول كتبتها لكم باش نفسر لكم. ناخذها هكا نعطيها، واضح؟ هذا ما حاجناش بيه، نفسخوه. باهي، بعد ما وصلنا لل conclusion هذي نقولوا له f est continue en zéro، f est continue en zéro. ان شاء الله يكون واضح، ولهنا يوقف الفيديو نتاعنا. نشوفكم في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.